على بركة الله نبدأ. إوا حكايتنا اليوم فيها إفادة كثيرة. هادي حكاية المحساد اللي تيسحابوش كيسيء للناس. الناس تيتأداو ديك العين الخايبة ديالهم، ولكن بفضل الله تعالى كيتشافاو من ديك التهسيهة ديال الصحة ومن داك العيا ومن داك العين. ولكن شكون اللي كياكلها أكثر؟ هو المحساد. المحساد هو اللي تتبقى ديك الحسد ديالو تياكل ليه في خاطرو، في العوض ما يطلها بالأشغال ديالو وبالمشاكل ديالو كيطلها في مشاكل الناس، كيدي الذنب، قلبو تيضرو، ما كيديهاش في شغلو، كيدي اللعنات ديال الناس. الله ينجينا وينجيكم بحال هاد الناس. المهم ما نطولش عليكم، حكاية واحد البنية جاية كتجري فرحانة، راه هي كاينة في الإعدادي، جاية كتجري غادي تمشي لعند جدها وجداتها تقول لهم راني نجحت، النجاح هي النجاح. قالت لها ماماها عافاك ماما نمشي عند جداتي، قالت لها وسيري وما تبطيش. مشات لعندها بقات جدها قالت لي جدي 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 نجحت. شكون اللي كتلقى تما؟ كتلقى تما ديك اللي تتحسب راسها هي كلشي وكتحكم وتدير وتدير. قالت لها اجي لهنايا، قال لها جدها خليها خليها خليها. قالت لي وتجي لهنا بلا تمسح رجليها. قال لها واخا، قال لها واخا بنتي مسحي رجليك. قالت لها حتى راني مسحتهم. قالت لها عاودي مسحيهم، ما مسحتيهمش مزيان. جات مسحات عاود رجليها مسكينه. دخلات سلمات على جدها قالت لها نجحت. قالت لها فاش نجحتي؟ قالت لها نجحت في الدورة، عطاونا النتائج ديال الدورة الأولى. قالت لها ايوا شحال جبتي في المعدل؟ قالت لها جيت انا الاولى. قالت لها خلاص عيات الاعدادي تا هو نسميه نجاح، وخلينا تا نشوفوك واش غادي ديري في الامتحانات الكبار، نشوفو في الباك ونشوفو في التاسعة ونشوفو في. قالت لي بنتها تشوف فيها. المهم ها هو ولد خالتها جاي، قال لها ماي كاين شي هدا ويدخل بالصبر ديالتو تيتخلي طبايع. قالت له ولدي، قال لها صافي ما تسدوا صافي. قال لها صافي دابا هو طبعت غير عاود يجفي. هي قالت له صافي ماشي مشكل ماشي مشكل، كنت نيت غادي نعاود الجفاف. هذيك البنت اللي مسحات رجليها شوف اش دارت لها، حقاش ماشي بنتها ولدها طاطاس الراس قدامه. المهم البنت بقات كتشوف فيها وهي تجي وتقول لها وصافي سلمتي على جدك. جدها تيتفتف مسكين بغا يجبد ليها شي فلوس. قالت لها صافي حيدي من حداها لا سميتو غادي راه بغا يرتاح. قال لها الله بنتي اش دارت لك خليها حدايا، اجي اجي بنتي هاكي. قالت لي شوف شد فلوسك والله ما تعطيها ريال، غادي تبقى تفشها وتبقى صافي، ما خصناش نعلمو ولادنا الطلبة. قالت لي بنتي تشوفي تجي ما. قالت لي حشومه عليك حشومه عليك، اجي عندي يا مو انت اجي عندي. البنت بقاو الدموع كاينه. قالت لها ما تبكيش. قالت لها لا صافي يا مو. شداتها عندها دارت ليها هكايا ها بدات تتفتف وتطل من الباب الكوزينة لتجي الاخرى. تلهات دار الله الخير الاخرى مع ولدها كتهضر معاه. مشى هو بسبر ديالتو على الفراش ما كاين حتى مشكل. هزات مسكينه شي لويزات وشي كريكيحات وهادي وجبدات لها واحد 10 ديال الدراهم. قالت لها هاكي تقول سكتي سكتي تحكي وراه غادي جدك كيزيد. شنتي يا بنتي شنتي وهاد التبيليج ديال الاخرى راه شريتوك وخبي عندك تقولي انا شريتوك. صافي مشات قالت لها صافي مشيتي كتجي كطيارة بحالك بحال امك. المهم يا بنت ما هضرتش. قالت لها امها حشومه عليك حشومه عليك. قالت لها شنو دارت لك هاد خصك وهاد ولادها انت غير حقراهم. وها قالت لها حشومه عليك راه غتبقاي تحكي على الدبرات شي نهار تنوضك خصك ما علينا. شنو اللي وقع؟ البنت بديك الجرة اللي جراتها بحال شي عصبها بحال شي تتغوت في دارهم. وصلات لقات امها دايرة مسكينه هكايا شاده ديك النتيجة وشاده يدها ودايره. قالت لها مالك؟ قالت لها مالك؟ قالت لها انا مزاوقه فيك بنتي، واش بغيتي بابا كيجي يخرجني من الدار؟ قالت لها لا. قالت لها صافي سكتي سكتي. قالت لها ما تهضريش وما تقوليلوش. قالت لها ولكن ماما راسي ضرني. قالت لها شوفي عرفتي اش غديري، الا قال لك باباك مالك قولي لها بابا حقا غير بغيت نوض من الطاولة ودرتها وتسكت على يدي وراه تلوات ليا العصبة، انا مزوقه فيك بنيتي. قالت لها صافي يا ماما ما نقولش. بقات ديك البنت كتألم ديك اليد ما خلو فين الدواء، داروا الدواء الطبيب الدواء الراديو الدواء، تيقولوا ودي ما عندها والو العصبة ضرها وصافي والو مسكينه. تيدلكوا لها تيديروا البومادات ما خلاو ما داروا، دير الزيت دير هادي دير والو. البنت مسكينه بدات الصبعان تيتكرفوا لها، تتبقى تكسب عفوا تيتكرفوا لها الصبعان وكترمى لها السيرو من يدها. قلت لها ما عرفتيش غديري تعاودي تكتبي بلاصتها. ايوا شحال مسكينه العطلة كلها الناس معطلين وهي مسكينه شاده السيرو تتحاول تكتب بلاصتها. المهم سكتوا ما هضروا ما تكلموا. جا راجلها قال لمراتو يا شوفي غادي نقول كلمة وحده، داركم سيري ليها، دابا انت خدامه وانا خدام، انا هيت معاك تجلسي. قالت لي ودي خلينا نتعاونوا هذيك. قال لي انا قادر بداري، ملي بغيتي تخدمي واحد السيمانة غتمشي عند امك، week-end كله دوزيه في داركم. واحد السيمانة غندوزوه في دارنا، وانا راه غادي نمشي نطلع على الوالد والوالدة وغادي نرجع. ولكن قال ليها اختك ما تجي لعندي ما نمشي لعندها. كتقول ليه، قالت ليه مالا؟ قال لها انا داكشي اللي غنقول لك غيضرك، ولكن تعطينا اتساع ما تجيش لعندنا. الا كانت شي مناسبة عندكم في الدار، في داركم غادي تحضري بنهار، في الليل ما كاينش. ولا كانت مناسبة في جهة اخرى ما غاديش تحضري، تحضري عند الحاج خوك بوحدو ولا داركم صافي. المهم مشات جات اختها كتصوني عليها، هبطي فين كاين، واش هادي كاينه ولا ما كايناش؟ ما حلاتش صافي بغيت تمشي. ضربات لي دوره وجات تصوني في الليل، طلع عليها راجلها حتى شافها، جا قال ليها ما قلتيهاش لختك نقولها ليها انا، ما تبقاش تجي لعندي لداري. قالت لي غادي نقولها لها. مشات في ال week-end لقات خصها كما العادة. المهم مشات بكري صوبات قدات طوات الفراش هادي الاخرى، حتى انا تاع الخاطرة عاد شي كتهدى، عرفتها بلي هي اللي دارتها ها، دخلت للبيت اللي فيه الفراش، دارت بصبعها ها وهي طيح الفراش، داز الذهب. جات امها تجري قالت ليها اش داكشي يا بنتي، اشنو واش درتي ثاني، علاش كتقلبي؟ قالت ليها ما درتش داك الطويان الزين ديالك، هي راه عرفات بلي اختها طواس. قالت ليها حشومه عليك بنتي، قالت انا ما درتش، وطاح الراس. وقالت ليها شوفي راه تبقاي تحكي على اختك حتى غتجيبيها في راسك. قالت لها مال داك اختي، مالا شكون تكون، صحابنا راه مزوجه لنا ما عرف شكون. تمشي قالت لها تجمع راسها وتشوف، قالت لها المدلوله، ايوا هي تجي اختها. قالت لها انا مدلوله؟ قالت لها سمعي نقول لك، سمعي. قالت لها طرفقي ودنك، تقول لها هاي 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 تحلك لسان. قالت لها لساني ها عارفه اش يقول، ولكن شادة لساني في فمي لانني بغيت نحافظ على الهدوء ديال امي وبا، بغيتش ندير بحالك غير جالسة كي الصفاره هاد الكوكوط كتجمعي كاع خبار عباد الله وتجي تقولي لامي هذيك قالت ليا، هذيك راه هضرات فيكم، هذيك راه قالت لها نوضتي الفتنة بين الخوت والخواتات. تمشي عند هذيك تقول راه قالت فيك، حتى الاخرى ما عليها ما بها تضحك حتى تدفعها الاخرى بعيدي مني. كاو شوفي انا نسيني، ما تبقايش تهضري معايا، ما تجيش لداري، انا نقولها لك راه الا جيتي راه الحاج غادي ينوض لك، وانا راه ما نجيش لدارك. قالت لها ونزيدك واحد الحاجة، يا بنت قالت لها اللي جربتي ليها يدها، وحنا قالت ليها تنداويو. كتقولي لامي فين هبرات مالها، مشات لهوطله كتعاود لمها راسها. مشيت قالت ليها للغابه وكنهز العواد ونطيب وندير، وجالسين مخيمين على قد الحال، غير باش البنت ما تلهاليش في شي حاجة اخرى، ما كاين لا réseau لا والو باش تبقى تكتب بلاصة، لان اليمنى عطبتيها لها. قالت لها لا انا وكترمي ليا البطال وانا ما دارتش. قالت لها واش شوفي كيما عطبتي بنتي انا ما مسامحاك لا في الدنيا لا في الاخرة، وبغيت ربي يبين فيك العلامة. هادشي اللي قالت ليها صافي. قالت لها من اليوم ما تهضريني ما نهضرك. قالت لها وشوفي قدام الوالد وقدام الوالدة السلام السلام، نتلاقاو في شي بلاصة ما تهضريش معايا ما نهضر معاك. قالت ليها ولكن واخا هكداك، واخا قالت ليها صافي ومالي واش انا تصدح. قالت واه واش هادي اللي ساكته، واه واش هادي اللي كانت. قالت لها راني كنت نسكت تنحشم، ولكن الظاهر انك انت تسحابي هادشي ضعف صافي. قالت ليها جمعية طوي معايا. بقات المهم لاقيين، وغاديش نطول عليكم، غادي نخليكم الحلقة الاخرى نشوفوا واش غادي يطرا لهاد الظالمة وكيفاش ربي غادي يقتص منها. والله ينجينا وينجيكم من النفس الامارة اللي تضغط علينا ونظلموا شي حد. الله يجعلنا نغلبوا في نفوسنا ما نظلموا حد، ولكن نصيحة ما تخليو حد يظلمكم، لان بالتجريب الا خليتي شي واحد يظلمك وصورتي راسي يسحبها ضعف. ما نظلموش، ولكن اللي بغى يظلمنا نوقفوه عند حده. اذا الحلقة الاخرى باش نكملوا هذه الحكاية اللي فيها الافادة لينا واللي غتخلينا نديروا واحد الوقفة مع روسنا. الا ظلمنا شي حد نطلبوا ليه السماحة، ما نكونوش بحال هادوك اللي تيقولك حنا ما كنعتذروش. ديك السلام السلام قدام وباهم. البنت شداتها سميتو، البنت مسكينه كتألم تكتب باليد، ولكن ديك اليد ما كتقدرش تحركها بزاف. وتقول لها امها شوف بنتي راه خصك تقراي مزيان باش تولي جراحه فسميتو في هذا في العصب، وغادي تنتيا تلقاي حل يديك. قالت لها وغتولي كيما كانت؟ قالت لها غتولي لك كيما كانت بنتي ان شاء الله. بقات البنت تقرا، مشات السنين والاعوام ولات طبيبه جراحه. هذيك اختها، ديك الاخت اللي مسمومة عندها 4 ديال الدراري وبنت. ديك البنت من اطيب خلق الله، وعندها ولد واحد مسكين هو الكبير، هو اللي كان ضحى على خوتو، تي يدير سميتو يبيع، كان تيبيع ويشري في الحوت. خرجات عليه خوك بغى. ودوك الربعه ديال الدراري، فين ما كان شي الله يستر، شي حاجة خايبة كاينين فيها، السرقه، الكذوب، التنوفيق، شهادة الزور، الله يحفظنا ويحفظكم، شي داخل شي خارج للحبس هذوك الربعه. وبقات عليه لا خصنا نديو القفه لخوك، لا قدام الناس، لا، وتبغي تدي لهم المحمر والمجمر، وتدي لهم الكيكه، وتدي لهم الفقاقس باللوز، وتدي لهم الحلويات، وتدي لهم الكيطمات الغاليين. بقاو عليه مسكين تخرجوا عليه على ديك الحانوت ديالو، ولا مسكين تيغسل الحوت عند الناس، وكل شيء تيبقى فيهم، من واحد عنده محلو تباعو غير على دوك خوتو. وعندها بنت من اطيب خلق الله، كتحماق على باها، كتحماق على باها، تحدد ليه ودير ليه. وما كتقول لها قلتي حتى داك الشارف راه غادي يفيدك. والناس حتى واحد ما قدر يقرب لديك البنت. علاش؟ على وديت امها. فاش كانت صغيرة كانت تخطب، كتقول لهم لا، ايوا صافي نعطيها من دابا خليها. وبدات تدمر عليها، تدمر عليها، تدمر عليها، تدمر عليها، وحتى واحد ما قرب، ما قادرينش يقربوا ليها على وديت امها. الراجل ملي شاف المراة هكاك مشراره قال لهم انا غادي نمشي عند حبابي. قالت لهم بغى يمشي عند حبابو، بغى يضحكهم فيا، او الزيغ بغى باش يمشي ويزوجوه ونكون انا ضحكه. جلسات عليه بالتلغاج، تتوكل ليه، تتوكل ليه دوك الميكروبات، دوك الخلطات ديال المشعوذين والمشعوذات والشوافين دوك. حتى الراجل مسكين شد الارض، ها هو جلس ما بقى. ولات البنت مسكينه مقابله ها الولد مسكين. حتى لواحد المرة جاو شي ناس عند جداتهم، جاو من الدار البيضاء، جاو شوفوا جداتهم. البنت قالت لامها انا امي غادي نمشي نشوف عمتي. مشات، ما تمشي غير ديك الحومه ديال اللي فيها هاد المسمومه هادي وولادها. ناض شافها الولد، ناض تبعها تيتجار هو وياها، قال لها تمشي معايا ما تمشي معايا، جبد الموس قال لها زيدي، ضرب ضرب، جابها ليها غير في الكسوة وطاير ليها الصاك لتحت في الارض. جاو الناس صحابو تيجريو، قال لي صاحبي هذا راه بنت الحومه. قال لهم نتوما غير فين بابا قلت لكم شي وحده تقولوا بنت الحومه، انا ما عمرني ما شفتها. يا صاحبي صلي على النبي، هذه راه بنت فلان، راه جات عند جداتها، عند عمتها، وراهم جالسين عند جداتهم، راه هي فلانه وفلانه. قال لهم والو، تيتجر معاهم، تيتجر معاهم، تيحيدوا ليه البنت. مشات البنت مسكينه كتبكي عند عمتها. قالت لها مالك؟ قالت لها لا غير شي واحد. شكون هو؟ نمشيو ليه؟ قالت لها لا راه ما كاين حتى حاجه. سكتوا. قالت لدوك الدراري عافاكم ما تقولوا حتى شي حاجه، راه خويا غادي يمشي يتقاتل معاه. قالوا لها وانت بعدا دار فيك الله العقل، غير انت عافاك ما تقوليش للحاجة وما تقوليش لعمتك. قالت لهم صافي، المهم نختصر لكم الهضره. مشات لدارهم، نوض مع شكون هذاك اللي تيهضر، هذاك الولد كاين فسميتو في القهوه، خوها جاي يتقهوى شويه، كيسمع راه بنتي فلان راه تعرض ليها فلان. ويلي، ويجر واحد صاحبو من القدام، قال له صاحبي ماشي حشومه عليك، اختي طرا لها. قال لي ودي ما بغيناش نقولوا لك، وراه غير ما عرفهاش، وراه غير ما هادي. قال لي السيد تيعاود انكم تتجروها ليه، وانا اختي ما قالتها ليش. قال لي واش شوف اختك عندها العقل، ما بغاش تنوض الفتنه. ها هو الاخر دايز، شافوا قبل من سميتو من العيد بسميتو بيومين، خو داك مسكين اللي كي هذا اللي كيغسل الحوت شاري شي حويجات، بغا هو يحيد من ديك ريحه الحوت، ونهار العيد يلبس هو حويجات وداك الشيء. نوض نسايا العفريت هز ليه حوايجو ولبسهم، ودايز قدام القهوه. فين ديك الهضرة ديك الباسله ديال الدراري اللي ما مربينش. ويشوف ويقول صاحبه هو هذا. قال له والله عافاك عافاك. قال له صافي ما غندير ليه والو. قال له هو هذا ياك؟ هو هذا. قال له هو هذاك، ولكن صافي ما المهم سكت. جا العيد، مشى دا دوك الحوايج كورهم دارهم تحت منو، نعس. خوه تيقلب على الحوايج يقلب، تقول ليه مو صافي وصافي وعي خوك وغيعشقهم، ولحقاش هو ما عنده سعد في الخدمة وانت راه كتخدم وغادي تجيبهم. يا امي وحشومه عليك، وانا شحال وانا هذيك الكيطمه هزات تنعطيكم نتفتوني ونعطي فيها كل مرة شوية حتى ما كملتها حتى ودابا. قالت لي صافي وصافي بقى وانت داك التشرميح ديالها. قال لها ودابا لبسهم غير فينا هما. تا ناض الصباح لابسهم. قال لي مالك كي جاك؟ اشوف سيدك اللي كيجيو عليه الحوايج. بقاو خوه تيشوف باه تيدير ليه مسكين زعما غير على وجهي. المهم سكت خوه، بقى شاد دوك الحوايج كيدخل بيهم تيخرج بيهم، تقول لمو صبنيهم يا دابا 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 سبقيهم ليا. كيهزهم تينشرهم في البيت ديالو ويسد عليهم باش الاخر اللي شراهم ما يهزهمش. حتى لواحد النهار مباركم مسعود ناعس، حل خوه الباب لقى هذوك الحوايج منشورين، هزهم هزهم غادي يمشي الصباح بكري للحوت. الاخر بقات فيه الشمته، واش خصو مازال تيقول بينه وبين خاطرو كون غير ملي تبعها. قالوا ليه الدراري راه اختيتو فلان ولا بنتيتو فلان يخليها، هو تيتجر معاهم على اختو تيمرمد، حلف يا تينتقم منه. هذاك مسكين غادي يجي يمشي هذا يصلي الفجر، ومن تما غادي يشد شي كويس ديال اتاي ويمشي لل marché يغسل الحوت. الاخر حتى هو تيشرب قهوه، بغى يهبط، شافو قال هذه هي الوجبه، دارت في راسو ديك ديال اختو اللي تمرمدات، وتيشوفها مسكينه بحال اكتئبت، تتبغي تخرج، تقول لها لامها يلا ها ماما، يلا ها ماما. قال واش انا نخلي اختي؟ والله ترد ليها الضيم. ما نكثرش عليكم، هبط دار ها ها تشاف الدنيا خاويه، هز معاه ديك الجناويه، الله داز العيد الكبير باش مضينهم، هزها في الظلمه، دار هكا وهكا حتى ما شافو حد، هبط على الولد، طاح داك الولد مسكين في الارض. الاخر جا ضرب الدوره، صافي دا الجنوي غسلها، دار راسو ما فراسو خبار، فزق راسو، هذا مشى للجامع يصلي، حتى تيسمع مسكين وما يتساهلهاش، وشوف غير درويش ويلي كيفاش هاد غير درويش، درويش ما درويش. باش دار سمع بانه هذاك اللي تضرب راه هو المزيان فيهم، راه هو اللي تيغسل الحوت، راه هو بقى غير شاد راسو وسكت. ايوا عمو مع داك التشرميح ديالها تضرب الولد، بنت اختها تبارك الله اللي قرات طبيبه جراحه، راه دايرة ال clinique ديالها، راه ناضت تجري عيطات لامها، قالت لها امي انا مزوقه فيك، ها شنو ها شنو. اتصلت امها بالطبيبه، قالت لها بنتي ولد خالتك شنو. مشات مسكينه تجري، مشات الطابليه وقفات عليه، وراه باقا اليد عندها مسكينه ما كتقدرش، راه غير كتعاون بها، ولكن كتحس بها راه ثقيلة عليها شويه، واخا عيات ما تجري ما تجري، ولكن تسرحات لها، ولكن باقا كتحس بالالم. والمهم راه اللي شافات يقول عاديه، ولكن هي راه لداخل مسكينه كتالم. هي وقفات عليهم، دارت له العمليه، تيحاولوا يقادوا له داكشي، مع بقى طايح شحال عاد، لا وهديه ولا فين مو لا فين باه. المهم الولد كاين واحد البروفيسور كبير هو اللي دار العمليه، وقفات مع ديك بنت خالتهم حتى غير مسكينه كتشوف هكا وتعاون وتسميتو، قال له ودي راه c'est trop tard، راه ما جاتو الضربة قاصحه. هزوه، مشات واحد المرة غادية امت هذيك الدكتورة لدارهم، غادي تمشي لدارهم، تدخل لقات راه مازال ديك الساعة يلاه باش دار العملية ومازال يدو ما كتحركش وهادي، ولكن في الاخر ما غاديش تبقى تحرك يدو. لقاتها اش كتقول لها؟ كتقول لها واش حتى هذيك المكوفنه على بنت اختها ولات هي توقف قال لك ودير العملية لولدي، واش انا وليت محتاجه للمسمومه د بنتك؟ وبنتها كتقول لها ما يا صلي على النبي، يا ما خلصتي لا ريال لا جوج، كلشي خلصاتو ديك الطبيبة وجابت البروفيسور قدو قداش وقفات معاه. مهم سكتات، ضربها الطم، برا الولد برا تيحرك يدو مسكين، داير عليه بحال هكا، ولا اش كيدير؟ ولا غير كيدور حتى داك الغسيل باش غادي يغسل، ولا مسكين غير كيدور، وتيقولوا ليه في ال marché وغير اجي اجي، ويصيفطوه سير جيب الميكات من عند هذاك، سير، ويهز مسكين الصندوق يبيدو هكا ويسخروا غير شي حاجة اللي سير جيب لنا واحد البراد داتاي، يلاه هاك قابل لينا هاد الكاميله، سير جيب لنا الغدا، وتيدوروا معاه مساكن. هي تجي هي تهدات، هدها المرض حتى ما بقاتش، قالت لختها وهدها المرض، ولكن هذا ما تهدليهاش نهار وما طال. تقول لختها دعيتي فيا وخطيتي فيا، قالت لها اييه انا طلبت الله ياخذ فيك الحق، لانك قالت لها ودابا بنتك راه برات، قالت لها كتشوفيها برات، تتشوفي يدها مسرحه، ولكن هي راه الالم عندها لداخل. وقالت لها وقفات ودارت وكتقولي لي المكوفنه. مشات حتى قالت لها بنتك اللي سبب حتى ولدي ما تيحركش يدو، بنتك دارت لها العمليه. قالت لها ولا لا نزيدك من الشعر بيت، بنتي كانت واقفة مع البروفيسور، لحقاش فاش بغات تمشي قلت لها وياك تحطي يدك ووقفي، وبنتي عطات الفلوس وبنتي تسخرات واخا هي طبيبه، وبنتي وقفات وسيري دعي دابا البروفيسور، وهي تسكت ملي سمعت البروفيسور هي تسكت. شتي الناس الخبيثين راه يجيبها فيهم ربي، يجيبها فيهم. والمشكل شي مرة كتجي في التريكه. اذا الله ينجينا وينجيكم من هاد الناس، والله يجعلنا نبركو في نفسنا وما نظلموا حد وما نخليو حد يظلمنا. سلام.